أهلا بكم، ازيكم يا شباب؟ أنا علي السعيد ودي دورة تصميم المواقع. أهلا بكم. النهاردة إن شاء الله هنعمل مع بعض الديزاين اللي انتم شايفينه ده. طبعا ديزاين بسيط لكن فيه شوية أوبشنز حلوين وبرضه الألوان والكلام ده، ففيه شوية فنيات يعني. أوكي يلا بينا. أول حاجة هسيب لك اللينك بتاع الموقع ده في أول تعليق علشان خاطر تقدر تحمل الصورة دي بسهولة. تحملها ازاي؟ انت لو جيت تحملها من هنا كده في التنين والحفظ، لا بتتحمل معاك ملف HTML مش صورة زي ما انت شايف كده. دي كمان HTML، طبعا دي كده مهيش صورة. اوكي طيب هنحملها ازاي؟ كليك يمين وتروح على فحص. اوكي هتلاقي جايب لك هنا elements، انت هتسيب كونسول وهتروح على السورس. اوكي هنا في السورس هتلاقي الملفات اللي انا اشتغلت بيها، ملف الصورة، هنا الصورة وملف HTML وملف CSS، وهنا الصورة اهي. اضغط عليها كده تلاقي الصورة جاية معاك بالشكل دوت. كليك يمين open image in new tab، هتفتح معاك الصورة بالشكل ده، وهنا هتقدر تحمل الصورة بكل بساطة، وهتلاقي معاك الصورة بصيغة الصور بقى JPG. اوكي مش HTML، فهنا هي صورة. طبعا أنا مش هحملها لأن هي موجودة عندي في الملف، وأنا هنا مش تبقى جاية عندك، يعني مش تظهر إلا لما أنت تكليك عليها بالشكل ده، ملف HTML وملف CSS وملف الصورة. اوكي فيلا بينا. كده هنفتح الكود إيديتور بتاعنا، هنشتغل على فيجوال ستوديو كود، هنروح على فايل اوبن فولدر وهنعمل نيو. كليك يمين نيو فولدر نسميه بارت 2 بالشكل ده. اوكي سلكت فولدر، تلاقيه فتح معانا بالشكل ده. طبعا بنقفل صفحة الويلكم دي وبنبدأ نعمل الملفات بتاعتنا index.html. تلاقي عمل معاك صفحة HTML بالشكل ده، وتروح تاني تهبر كده على الملف بتاعك، الفولدر أقصد، وهتعمل ملف خاص بال CSS بالشكل ده. وطبعا هنجيب الصورة ونحطها في نفس الملف اللي احنا عملناه بالشكل ده. جبنا الصورة هي كمان. اوكي هنروح على ملف ال HTML ونبدأ نعمل البناء الأساسي بتاعنا. شيفت رقم 1 وهتدوس انتر. طبعا عن طريق الانت بيبني لك الشغل اللي انت شايفه ده. خلاص حفظنا الكلام ده. اوكي ونبدأ نعمل في الباب بتاعنا. عندنا هيدر. اوكي الهيدر ده عبارة عن ملف فيه العنوان، الهيدر بتاعنا، وكمان فيه الليست. عندنا ordered list فيها كام عنصر؟ 4 بالشكل دوت. ordered list بالشكل ده. هم كلهم عبارة عن لينكات مش هتودي على أي حاجة، وطبعا كل واحد منهم هياخد اسم. اوكي بالشكل ده يبقى احنا عملنا الماب بتاعنا. هنروح على اللايت سيرفر. اوكي هيفتح معانا بالشكل ده. طبعا احنا عاوزين نحوله للشكل دوت، فيلا بينا نروح على CSS. خلينا نربط ده الأول بملف CSS link CSS. نبدأ نعمل الشغل بتاعنا. ندي علامة النجمة دي هي بس لغة. اوكي ونبدأ نعمل heading 0، نعمل margin
فيو بوكس سايزنج بوكس. اوكي هي دي النتيجة بتاعتنا. اوكي هنعمل ستايل للبادي نفسه باكجراوند ايمج بالشكل ده URL، وهنحط الاسم بتاع الصورة بتاعتنا لأن هي مش فولدر، مفيش ليها مسار يا جماعة، عشان في ناس كتير جدا من المبتدئين بتتلخبط في الحتة دي. هنا الصورة مباشرة موجودة في نفس الفولدر مع الملفات بتاعتنا، فبنكتب الاسم مباشرة. اوكي بالشكل دوت هتلاقي ظهرت معاك كده. خلينا نقسم الشاشة نصين. نقدر عن طريق كنترول بي نشيل التاب اللي موجود هنا. كنترول بي بالشكل ده تقدر تظهر وتختفي. طبعا احنا مش عاوزينها عشان ندي نفسنا بس شرطة واحدة. طبعا الصورة كده مش واضحة ومش حلوة والدنيا بايظة، عايزين نظبطها. نعمل باك جراوند سايز نخليه كذا. اوكي باك جراوند فيتس اوكي وهنديها هايت نخليها 100 اتش. هنديها باك جراوند بوزيشن نخليه سنتر كده. الصورة خدت معانا البوزيشن اللي احنا عايزينه بالظبط. هنغير بقى الفونت فاميلي بتاع البادي كله. فونت فاميلي الفونت اللي احنا شغالين بيه اسمه شورت، وهو فونت من الفونتس اللذيذة جدا. هسيب لكم برضه اللينك بتاعه في الديسكريبشن أو التعليق. اوكي علشان تقدر تجيبه بكل سهولة. تقدر هنا عن طريق داونلود فاميلي تنزل الفونت وتقدر تشتغل بيه مباشرة لو هو مش عندك يعني. اوكي هندخل على النيف. اوكي هنديله هايت هنخليه 15 بي اتش. اوكي نغير الكلر كمان عشان الدنيا تبان معانا. نخليها وايت. هنا العنوان ظهر. الديسبلاي بتاعها نخليه ديسبلاي فليكس. just sorry just space around align items بالشكل ده. اوكي هنا طبعا عايزين نعمل ستايل للليست دي يكونوا جنب بعضهم بالشكل دوت. اوكي نطلع بس شوية كده وننزل على ال ونبدأ هنلغي الأول النقط دي. هنعمل ليست ستايل نعم. نغير الديسبلاي هنخليه من بلوك. نديها بادنج يكون 10 بيكسل نبعد عن بعض شوية بالشكل ده. هندخل على ال نفسه اللي هي التيب بقى نفسها. نبدأ نعمل لها ستايل. أول حاجة هنغير لها هي كمان الكلر وهنخليه وايت برضه بالشكل ده. text transform uppercase text transform نغير من uppercase capital كمان. هنشيل الخطوط اللي تحت دي text decoration نعم. text decoration نعم. نروح
على ال HTML وهنديله هنا كلاس نسميه بلو مثلا. اوكي بس بلو نغير الباك كده ونديله قيمة البلو اللي احنا شغالين بيها. تقدر تجيبها من هنا ازاي؟ تروح على فحص بالشكل ده وتبص على الستايل اللي معمولة هنا، تروح على هنا هتلاقي الكلاس بتاع البلو، الباك جراوند كلر هنا اهو موجود، هي القيمة دي RGB بالقيم دي. كنترول سي كنترول دي. اوكي هنقفل هنا مرة تانية نروح نشوف، هتلاقي هو نفس اللون بالظبط. اوكي محتاجين بس نعمل له الستايل بقى بتاعه. أول حاجة كمان هنديله بادنج هنخليه 10 بيكسل بالشكل ده، هنديله ترانزيشن هنخليه نص ثانية بالشكل ده. اوكي جميل جدا. وقت الهوفر لو انتوا شايفين هنا كده لما بنعمل هوفر عليه بيغير الباك جراوند وكمان بيدي متر سبيسنج كده. عايزين نطبق برضه الإفكت ده هنا لو هوفر بالشكل دوت. أول حاجة متر سبيسنج هنخليه 10 بيكسل والباك جراوند كلر نخليه وايت. هنغير الكلر هنخليه القيمة اللي احنا شغالين بيها للأزرق بالشكل ده. ترانزيشن يكون أحسن اوكي بيحصل نقلة بسيطة كده بيكون معانا بيحصل بيه هنا دي. سوري 1 second كده الموضوع بقى ناعم بالشكل ده. اوكي لو انتم ملاحظين دلوقتي هنا بيكون فيه على الجنبين الشريط الازرق ده، لكن هو لسه الإفكت بتاعه هيتعمل بعدين. اوكي هنكمل شغل بقى على اللينكات دي علشان تاخد نفس الإفكت اللي هنا دوت. background color sorry ندي برضو بتاعنا بالشكل ده، وهندي الترانزيشن برضو يكون برضو نص ثانية. اوكي بالشكل ده هنديله بادنج 10 بيكسل. زي ما شايفين هنا التأثير باين. هنا كده هنيجي هنا تلاقي التأثير باين على الأخير ده. اوكي هنا كمان عايزين الخط اللي هو باللون الأزرق ده اللي تحت الهون، خلينا نعمله
نيجي هنا على ال HTML موضوع على الانبوت وبعدين نديله برضه كلاس هنسميه active. نلاقي على ال CSS يعني ستايل نديله برضه اضافة. والبيكسل سوليد بنفس قيمة البلو بتاعنا بالشكل ده. اوكي كده بقى حاجة بسيطة جدا في الهيدر ده، هو اللايتنج اللي بيحصل ورا دوت لما كليك على الانترنت. خلينا نعملها هي كمان. برضه بنشتغل على ال active. اوكي بوكس شالو 10 بيكسل 10 بيكسل 100 بيكسل 100 بيكسل. مش هنحط لود. تلاقي الخط دوت بيظهر معاك بالشكل ده. وبكده نكون خلصنا الجزء الخاص بالفيديو، ويلا بينا ندخل على الجزئين الباقيين.